من الحريم، ما انا خبره معاهم وقادم وتمني فلاتي بتعبانك وعرفت الكيربي والفيلات فسيت منك وقبلت منك وروحوا حلوا عن سمايا رايح دوسيان مش ريشك قدام البدايه، ما انا اصلي من زمان خاربها بحب البت يومين واسيبها لا خد حرير ولا شعر يطير بقى بيحوق معايا ولا دتو ولا ميك اب على الوش تحطو يا عم دخي واخسو ادفو وشك تشطيب مباني الدنيا من وشه يجيبك ترجع لينا تاني ليه يا حيوان؟ سيما بو هيلز احنا بدي جنب جنب مو جنب مو جود ça va ça bouge pas shoot franchement Vaut mieux se mettre derrière. Hein. Eh oui, parce que le bateau il est comme ça. Time, you can see Frédéric, on se réveille, awake. Frédéric, je suis en train de se réveiller, t'as de la rock. On peut se poser ce temps. حنا نخش شوية خلينا. خذوا الشنطة العدد ده ما عرفش. إيه هدي أعصابك. هدي أعضائك.